أنعت كلبا جال في رباطه جول مصاب فر من إسعاطه عند طبيب خاف من سياطه هجن به وهاج من نشاطه كالكوكب الدري في انخراطه عند تهاوي الشد وانبساطه يقحم القائد في حطاطه وقده البيداء في اعتباطه لما رأى العلهب في أقواطه سانحة ومر في التباطه كالبرق يذري المرو بالتقاطه مثل قلي طار في أنفاطه وانصاع يتلوه على قطاطه أغضف لا ييأس من خلاطه يصيد بعد البعد وانبساطه إن لم يبت القلب من نياطه فلم يزل يأخذ في لطاطه كالصقر ينقض على غطاطه يقشر وجه الأرض من بلاطه بأربع تقول من إفراطه لشدة الجري والاستحطاطه ما إن تمس الأرض في أشواطه قد خدشت رجله في أباطه وخرم الأذنين بانتشاطه خلج ذراعيه إلى ملاطه ينقد عنه الصيق بانعطاطه في هبوات الصيق أو رياطه فأدرك الظبي ولم يباطه ولف عشرين إلى أشراطه فلم يزل يقرن في رباطه ويخمط الشاون من خماطه ويطبخ الطابخ من إسقاطه حتى على في الجو من شياطه كداخن النخط إلى نفاطه قصيدة عجيبة ثرية بالمفردات والغرائب اللغوية.